السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم أيها التلاميذ والتلميذات، المستوى الثاني إعدادي، الرياضة. حنا في هذا الفيديو غنبداو بالنسبة لأول حاجة، أول درس اللي عندكم بالنسبة للفرض الثاني في الدورة الثانية. غنبداو من البلاصة فاش غادي يبدا لكم الفرض الثاني إن شاء الله، وحنا غادي قد ما نشوف انه كاين الاهتمام غنوضح لكم مزيان هادشي وتفهموه مزيان ان شاء الله تعالى. على بركة الله، الصفحة 56 كما كتشوفوا هنايا، غنشوفوا انه متى هنايا واحد المثلث ABC، واحد triangle، هذا مثلث ABC. عندك ان هاد الزاويه، عطاكم تما ان الزاوية ABC، هي الزاوية ABC، عطانا هاد الشرط ان هاد الزاوية كتساوي هادي، وعطانا ان هادي la bissectrice. La bissectrice يعني هادي هي la bissectrice، كتقسم لينا هاد الزاوية على جوج، يعني قد هادي قد هادي، قد هاد الزاوية قد هاد الزاويه. Donc هادي، donc حنا السؤال ديالنا هو خصنا نبينو ان هاد المثلث هو متساوي الساقين، مثلث متساوي الساقين. حنا راه عطاونا الشروط، قال لك ان هذا الشرط الاول هو هذا وهذا الشرط الثاني، يعني هادو اللي عطاونا، من خلال هادو خصنا نبينو ان هذا المثلث هو هذا triangle est un triangle isocèle. على بركة الله، هنا كما كتشوفوا par hypothèse عندنا ان الزاوية ABC، ها هي تعطات لينا، كتساوي، يعني هنا غنديرو تساوي. Donc اول حاجة غنديرو ان هذا l'hypothèse اللي عندنا هنا ان الزاوية كتساوي هاد الزاويه، هاد الزاوية كتساوي هاد الزاويه، بمعنى غادي نمشيو للبلايص اللي تيهمونا دابا، ان الزاوية كتساوي هادي. Donc هاد الزاوية اللي دورت عليها بالاسود كتساوي هاد الزاويه. Donc AH هي la bissectrice، يعني هي منصف الزاويه، هاد منصف الزاوية ديال BAC، يعني هاد الزاوية كيقسم لينا هاد الزاوية على جوج، هذا منصف يعني كيقسم على جوج، هذه الزاويه. Donc هاد الزاوية HAC راه كتساوي HA، زاوية HAB. Donc هاد الزاوية نبينها مزيان، هاد الزاوية كتساوي هادي، هاد الزاوية راها كتساوي هادي. غير بشوية علينا غنفهمو مزيان هذا حتى تضبطوه مزيان نيت. Donc شنو كيعني هادشي؟ ان الزاوية AHB، AHB هاد الزاوية اش كتساوي؟ كتساوي 180، لان مجموع الزوايا ديال المثلث هو 180. ان الزاوية، هاد الزاوية هادي الا بغيناها، هاد الزاوية كتساوي 180 ناقص هاد الزاوية ABC زائد HAB، يعني هاد الزاوية كتساوي 180 ناقص هادي زائد هادي، اللي كتساوي اش؟ الزاوية اش؟ ACB، ACB زائد اش؟ زاوية HAB هي اش؟ HAB هي HAC. هذا غير اول فيديو، راه غنديرو ان شاء الله البلاصة اللي وصلتو غنبقى نحاول ان شاء الله نديرو قبل ما توصلوا للدرس غادي نكملو. Donc les deux triangles AHB، AHB مع AHC ont un côté commun، بمعنى هذا عندهم هذا ال côté commun، هو هذا هو le côté commun، عندهم هذا ال côté commun، يعني هذا مشارك لهم AH. Et deux angles مالهم؟ Deux angles اش؟ Deux angles اش؟ AHB sont égaux، يكونوا قد قد، sont donc égaux. Sont égaux. Donc les deux triangles AHB مع AHC sont congrus، يعني قد قد، قد هادي قد هادي. Alors AB مالها؟ AB كتساوي AC égal. متفقين؟ Donc AB هذا في الاخير ABC est un triangle isocèle. حنا لقينا فين جات هذيك isocèle، la démonstration ديال هذا، الا عندنا هذا الشرط انه كيكون isocèle، هي isocèle. Donc هادشي كيخص هذا، بمعنى اننا لقينا انه باش نمونطريو ان واحد ال triangle isocèle، راه الا عطانا هذا الشرط، تعطانا هذا وهذا، راه توصلنا في الاخير انهم deux angles sont deux angles، لقينا في الاخر ان هاد المثلث هو triangle isocèle. غادي نكمل معكم هنا، يعني فقط هنا كما قلت لكم على البدايه. هنا دابا صافي كنعرفوا ان triangle isocèle، triangle isocèle هو واحد المثلث مالو عنده هاد الاضلاع. مثلا هنايا C هذا اش كيقول؟ قال لك ان AB مالها؟ كتساوي AC. يعني triangle isocèle هو كيكون عنده جوج اضلاع قد قد وعنده هاد الزاويتين قد قد متقايسين. هذا هو triangle isocèle. Donc كنتمنى ان باش ما نطولش عليكم، كنتمنى ان الفكرة تكون وصلت بالنسبة لنا. يعني حنا الهدف ديال هذا هو ان التلميذ خصو يعرف ي démontrer ان triangle isocèle. هادشي اللي عندنا بالنسبة لنا هاد الاول. هنا الا كتجيو هنا دابا التلميذ في هاد الصفحه 56 خصو يتوصل لواحد الهدف اللي خصو يكون هو انه خصو يعرف triangle isocèle، خصو يعرف ي démontrer ان واحد triangle isocèle. كنتمنى ان الفكرة تكون وصلت، كنتمنى لكم تستافدوا من هذا الفيديو. ان شاء الله غادي نكمل معكم وحده بوحده وغادي نعرفوا كل حاجة كيفاش كنديروا لها، وغنحط لكم ان شاء الله داكشي اللي تركزوا عليه بالنسبة للفرض ان شاء الله، الفرض الثاني ديال الدورة الثانيه. كنتمنى لكم التوفيق. اللي عنده شي سؤال يتفضل في التعليقات في الفيديو. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.